الانقطاع عن الطعام ما بيؤدي لخسارة الوزن، بل على العكس، إنما تخفيف كمية الأكل والمحافظة على عدد وجبات معينة بيساعدك تخسر من وزنك. بدنا مصلحتك.